اهلا بيكم. النهاردة هنعمل مع بعض شنطة زي ما احنا شايفين. ده شكلها، وشنطتنا هننفذها بخيط الكليم، وهتستهلك تقريبا 700 جرام من خيط الكليم. فهنشوف مع بعض هنعملها ازاي. لكن قبل ما نبدأ نحب نفكركم ان علشان يوصلكوا كل جديد لينا، لو كنتم لسه مشتركتوش في قناتنا تقدروا تضغطوا على زرار اشتراك او سبسكرايب، ولو كنتم مشتركين اتأكدوا انكم فعلتم التنبيه او النوتيفيكيشنز من علامة الجرس. هنستخدم خيط الكليم وهنستخدم ابرة معاه مقاس 9. ولو حبيتوا تشتروا اي ادوات او مستلزمات للكروشيه اونلاين موجود تحت في الوصف لينك تقدروا تشتروا منه من اي دولة في العالم. هنبدأ سلسلة البداية، والجزء اللي هنبدأ بيه هيمثل معظم الشنطة، الجزء الامامي والخلفي ليها. هنبدأ سلسلة البداية 34 غرزة سلسلة. هنسيب أول غرزة وهنبدأ في الغرزة التانية نعمل أول غرزة حشو، وهنعمل أول سطر هيكون من غرز الحشو زي ما احنا شايفين. في كل غرزة بنعمل غرزة حشو واحدة، فهنكمل أول سطر من غرز الحشو زي ما احنا شايفين. في كل غرزة بنعمل غرزة حشو، كده زي ما احنا شايفين عملنا أول سطر من غرز الحشو وسلسلة البداية. وسلسلة البداية بدأنا ب34 غرزة سلسلة، وهنوضح الأبعاد هتتغير ازاي. سلسلة البداية بتمثل ايه والسطور هتمثل ايه بعد ما نعمل النسيج اللي في البداية علشان يكون المقاسات مظبوطة معانا. زي ما احنا شايفين أول سطر بدأنا بيه هو سطر من غرز الحشو. في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة حشو. السطور الجاية كلها هنعمل غرز الحشو لكن في اللفة الخلفية. هنبدأ بسلسلة غرزة سلسلة ارتفاع، وزي ما احنا شايفين لكل غرزة عندنا لفتين. هنختار اللفة الخلفية هي اللي هندخل فيها بس بالإبرة، وهنعمل في كل لفة خلفية لكل غرزة غرزة حشو واحدة. وزي ما وضحنا دي هتكون الطريقة اللي هنعمل بيها السطور الجاية كلها. هنعمل زي ما احنا شايفين بنختار اللفة الخلفية لكل غرزة وبندخل فيها ونعمل غرزة حشو واحدة. الغرزة اللي بعدها بنعمل غرزة الحشو في اللفة الخلفية بس زي ما احنا شايفين، ما بندخلش في لفتين الغرزة، بندخل في الخلفية بس. هنكمل بنفس الطريقة، بندخل في اللفة الخلفية لكل غرزة وبنعمل غرزة حشو واحدة في كل لفة خلفية لكل غرزة. وهنكمل بنفس الطريقة السطور الجاية. هنعمل 24 سطر بنفس الطريقة. زي ما شفنا السطر الأول أو هو السطر الأساس عملنا في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة حشو عادية. بعد كده بدءا من السطر التاني هنبتدي نشتغل بطريقة غرزة الحشو الخلفية، وزي ما احنا شايفين بندخل في اللفة الخلفية لكل غرزة وبنعمل غرزة حشو واحدة، وهنكمل لآخر 24 سطر بنفس الطريقة. كده زي ما احنا شايفين عملنا السطور من غرز الحشو في اللفة الخلفية، وزي ما احنا شايفين النسيج كان عبارة عن 24 سطر من غرز الحشو في اللفة الخلفية. وزي ما قلنا ان النسيج ده هيمثل الشنطة او معظم جسم الشنطة. احنا هنتني النسيج نصين، وده هيكون زي ما احنا شايفين جسم الشنطة، ده الجزء الأمامي وده الجزء الخلفي. وطبعا هنقفل من الجوانب، ودي هتكون المكان اللي هيكون فيه فتحة الشنطة.
فزي ما احنا شايفين المستطيل اللي احنا عملناه او النسيج اللي احنا عملناه سلسلة البداية او عرضه بقى طول الشنطة لما تنينا النسيج نصين على بعض، وعدد السطور لما تنينا النسيج وظبطنا اتجاه الشنطة، السطور دي هي عرض الشنطة. يبقى احنا لو حابين ان احنا نطول في طول الشنطة، طول الجنبين، هنطول في سلسلة البداية، لان زي ما احنا شايفين سلسلة البداية احنا بنقسمها نصين او بنتنيها نصين علشان تعمل الجزئين الشنطة. اما عدد السطور زي ما احنا شايفين هو عرض الشنطة، فعن طريق عدد السطور نقدر نغير في عرض الشنطة. هنبتدي نقفل الجوانب، هنختار ونحدد وش الشنطة علشان هنقفل من الظهر. هنستخدم غرز ناعمة، هنعدي الإبرة من كل غرزتين متقابلتين زي ما احنا شايفين احنا النصين او تنينا النسيج نصين على بعض، وهنبتدي نقفل من الجوانب. كل غرزتين هنبتدي نعدي الخيط منهم ونعمل غرزة ناعمة توصلهم، وزي ما احنا شايفين او وضحنا احنا حددنا وش الشنطة ده اللي هيكون جوه، يعني مكان الوصل احنا هنقلبه وهيكون جوه الشنطة، فاحنا بنوصل دلوقتي على الظهر. هنعدي الإبرة من الغرزتين اللي عليهم الدور ونسحب الخيط ونعمل غرزة ناعمة، نعدي الخيط من الحلقة اللي معانا على الإبرة، الغرزتين اللي عليهم الدور هنسحب الخيط نعديه من الغرزتين ومن الحلقة اللي معانا على الإبرة علشان تكون غرزة ناعمة. هنوصل بنفس الطريقة لغرزتين اللي بعدهم، نعدي الخيط منهم ومن الحلقة اللي معانا على الإبرة، ودي هتكون الطريقة اللي هنوصل بيها الجوانب. كل غرزتين زي ما احنا شايفين متقابلتين بنوصلهم مع بعض بغرزة ناعمة أو منزلقة. كده زي ما احنا شايفين بعد ما وصلنا جنب من الجوانب من جوه هنشوف الشكل من بره. زي ما احنا شايفين ده هيكون شكل الجنب من بره. بنفس الطريقة هنوصل الجنب التاني، طبعا هنرجع تاني للظهر علشان نوصل الجنب التاني بنفس الطريقة. كل غرزتين متقابلتين هنوصلهم مع بعض بغرزة ناعمة أو منزلقة. كده زي ما احنا شايفين شكل جسم الشنطة بعد ما قفلنا الجوانب، وده طبعا الوش وده شكل الجوانب من بره. احنا كمان ممكن لو هنعمل بطانة للشنطة قبل ما نقفل الجوانب واحنا عندنا النسيج المستطيل علشان نسهل ان احنا نعمل حجم البطانة مناسب لحجم الشنطة، فهنقص القماش مناسب لحجم المستطيل. لكن نراعي ان احنا غرز الحشو في اللفة الخلفية بتدي مطة بسيطة، وكمان ممكن يكون خيط الكليم فيه مطة بسيطة. واحنا بنختار القماش بتاع البطانة اما اننا نختار قماش فيه مطة او اننا نزود في المساحة شوية على مساحة المستطيل اللي بيكون جوانب الشنطة زي ما شفنا. هنبدأ دلوقتي نعمل السطور الأخيرة في جسم الشنطة، هنعمله بالغرز المنزلقة أو الغرز الناعمة. هنمشي بترتيب السطور هنعمل كل غرزة ناعمة أو منزلقة هتكون مقابلة لسطر، وده بالنسبة للسطر الأول علشان نأسس السطور اللي بعد كده. هنبدأ زي ما احنا شايفين ندخل عند أول غرزة ونعديها من الحلقة اللي معانا على الإبرة ونعمل غرزة ناعمة أو منزلقة، الغرزة اللي عليها الدور هنعمل برضو غرزة ناعمة أو منزلقة. زي ما احنا شايفين السطور دي هتكون السطور او هنعمل لفات، اللفات دي هتكون عند الفتحة اللي اتكونت بعد ما عملنا النصين للشنطة على بعض. هنبتدي نكمل
زي ما احنا شايفين بنعمل لفة كاملة من الغرز النائمة أو المنزلقة. زي ما احنا شايفين عند كل غرزة أو بنعمل كل غرزة مقابلة لسطر من السطور اللي معانا في جوانب الشنطة، وبندخل وبنعدي الخيط من الحلقة اللي معانا على الإبرة وبنعمل غرز نائمة أو منزلقة. وهنكمل اللفة الأولى دي بنفس الطريقة، كلها عبارة عن غرز منزلقة. زي ما احنا شايفين كده عملنا أول سطر في اللفات أو أول لفة في اللفات اللي في الجزء العلوي، وعملناها بالغرز المنزلقة أو الغرز النائمة. هنبتدي اللفة التانية وهنعمل اللفة التانية على اللفة الأولى، أو اللفة الأولى هتكون هي الأساس، واللفة التانية والتالتة والرابعة هيكونوا بنفس الطريقة، هيكونوا كلهم بالغرز النائمة أو المنزلقة. لكن هنشتغل بدءا من اللفة التانية هنشتغل الغرز في اللفة الخلفية. زي ما احنا شايفين دي غرز اللفة الأولى اللي بالغرز النائمة أو المنزلقة، وهنشتغل زي ما احنا شايفين كده كل غرزة ليها لفتين. هنختار اللفة الخلفية أو اللفة اللي هتكون مواجهة للفة الجديدة اللي هنعملها. اللفة هتكون فوق، هنبتدي ندخل فيها برضو ونعمل غرز نائمة زي ما احنا شايفين. كل غرزة بنختار اللفة الداخلية أو المواجهة للفة الجديدة اللي بنعملها، وبنعمل فيها غرزة نائمة أو منزلقة. وطبعا احنا ممكن نزود أو نقلل في عدد اللفات في الجزء ده على حسب الحجم للشنطة، تكون عدد اللفات متناسبة مع حجم الشنطة، وبرضو على حسب رغبتنا. زي ما احنا شايفين غرز النائمة للفة التانية بنعملها في لفة واحدة من لفات الغرز في اللفة الأولى، وبنفس الطريقة هنعمل اللفة التالتة واللفة الرابعة، هيكونوا برضو بغرز نائمة أو منزلقة، لكن هتكون في برضو لفة واحدة من لفات الغرز. اللفة زي ما احنا شايفين اللفة اللي في اتجاه اللفة الجديدة، زي ما احنا شايفين دي اللفة دي اللي هندخل فيها ونعمل الغرزة النائمة في السطر الجديد. وزي ما واضح عندنا شكل اللفات، اللفة الأولى اللي واضح منها لفة واحدة بس من كل غرزة، ودي اللفة التانية هنكمل كمان بنفس الطريقة لفتين بعد اللفة دي. ممكن نزود زي ما وضحنا على حسب رغبتنا، لكن هيكونوا في النهاية بنفس الطريقة كلها لفات بغرز نائمة أو منزلقة. هنكمل اللفات اللي بعد كده بنفس الطريقة.
كده زي ما احنا شايفين بعد ما عملنا الأربع لفات اللي عملناهم في الجزء العلوي وعملناهم بالغرز المنزلقة أو الغرز النائمة، وزي ما شفنا أول سطر الأساس كنا بنعمل في الغرز بتكون مقابلة لكل سطر من سطور الجزء التحت. كنا بنعمل عند كل سطر غرزة نائمة أو منزلقة. عملنا السطر الأول وأسسنا عليه السطور اللي بعد كده أو اللفات اللي بعد كده، وعملنا اللفات الثلاثة اللي بعد كده. كل لفة كنا بنعمل كل غرزة نائمة أو منزلقة فيها بنعملها في لفة واحدة، أو اللفة الداخلية أو اللي في اتجاه اللفة الجديدة. لكل غرزة بنختار لفة واحدة بس بنعمل فيها الغرزة النائمة أو المنزلقة لللفة الجديدة. كده ده اكتمل معانا جسم الشنطة. هنبتدي نكمل باقي الأجزاء للشنطة. هنبدأ نشوف البطانة، هنحطها جوه زي ما وضحنا. البطانة بنقصها بمساحة الجزء المستطيل اللي بيكون جسم الشنطة، لأن هنشوف دلوقتي إن البطانة هتقف عند اللفات أو هنثبتها تحت اللفات اللي بالغرز المنزلقة. طبعا البطانة كانت شكلها قصيناها مستطيلة وتانيناها برضو بنفس الطريقة اللي عملنا بيها جسم الشنطة وقفلناها من الجوانب، وهنبتدي نحطها زي ما احنا شايفين. وهنبتدي نحدد مكان تثبيتها، هيكون زي ما قلنا تحت أول لفة من اللفات اللي بالغرز المنزلقة. هتكون بالشكل ده بحيث ان اللفات اللي بالغرز المنزلقة هتكون حرة، مش هيكون عندها بطانة. وكمان هنثبت السوستة في نفس المكان. مع تثبيت البطانة هنثبت السوستة، هنثبت في كل جنب نص من السوستة ونثبت بعدها البطانة بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. ممكن نثبت السوستة الأول وبعد كده نثبت البطانة عليها، أو نثبتهم الاتنين في خطوة واحدة. النص الأول من السوستة هيكون في الجنب ده، والنص التاني هيكون في الجنب ده. وطبعا الفتحة للبطانة هتلف على السوستة أو على الطبقتين النصين للسوستة، ونثبت الطرف الخارجي أو الطرف العلوي للبطانة. وفي خطوة مهمة هنعملها قبل ما نثبت البطانة. احنا هنستخدم جزء معدن أو قفل معدن للشنطة. القفل ده هيكون زي ما احنا شايفين عبارة عن جزئين. الجزء ده هيكون ليه حزام أو جزء صغير هنعمله هيتحرك ويقفل الشنطة من فوق. أما الجزء اللي تحت اللي هيتقفل فيه القفل زي ما احنا شايفين له جزئين معدن، دول هنثبتهم في جسم الشنطة في النص. هندخلهم زي ما احنا شايفين كده. الخطوة دي زي ما وضحنا نعملها قبل ما نثبت. ندخلهم كده زي ما احنا شايفين. هنتني ونقفل الجزء ده كويس. وطبعا زي ما وضحنا احنا ثبتناه او ركبنا الجزء ده تحت السطر الاول من او اللفات اللي بالغرز المنزلقة. علشان كده لازم يكون تركيبه قبل تركيب السوستة والبطانة، علشان البطانة هتغطي الجزء ده. هنبتدي نشوف هنعمل ازاي الجزء او الحزام اللي هيتركب في النص التاني من القفل. هنبدأ ب7 غرز سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 كده زي ما احنا شايفين. سلسلة البداية للجزء ده هتكون 7 غرز. هنسيب أول غرزتين وهنبدأ في الغرزة الثالثة نعمل أول غرزة حشو، وهنبتدي نعمل في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة حشو واحدة. وآخر غرزة من غرز السلسلة هنعمل فيها 4 غرز حشو. 2 3 4 زي ما احنا شايفين، علشان تبتدي تدينا
لفة او منحنى. يبقى زي ما شفنا احنا بدأنا بسلسلة 7 غرز وسيبنا اول غرزتين وابتدينا في التالتة نعمل اول غرزة حشو. عملنا في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة حشو واحدة، فيما عدا الغرزة الاخيرة عملنا فيها 4 غرز حشو. هنبتدي نرجع في ظهر الغرز الحشو نشتغل برضو في كل غرزة غرزة حشو واحدة. وكده اخر غرزة ومش هنقفل الجزء ده او مش هنخليه منحنى، هنقف عند اخر غرزة حشو بحيث ان الجزء ده يكون مستقيم شوية وده مكان تثبيته في جسم الشنطة. اما جزء المنحنى اللي احنا عملناه وكان عبارة عن 4 غرز حشو عملناهم في اخر غرزة من السلسلة، ده هيكون الجزء الامامي. هنشوف هنركبه ازاي. زي ما احنا شايفين كده ده الجزء الامامي. هنثبت في المقابل ليه في الظهر الحزام او من الجزء المستقيم بالخيط والإبرة العاديين في الجزء زي ما وضحنا المقابل لمكان تركيب النص الأول من القفل. أما النص التاني من القفل فهنركبه في الجزء اللي عملناه لفة أو اللي عند ال4 غرز للحشو. زي ما احنا شايفين الجزء ده مفتوح وفي فتحات من ورا، فاحنا هنحاول ندخل الجزء ده جوه الفتحة دي. زي ما احنا شايفين، وعند الفتحات دي ممكن نقدر نثبت اكتر بالخيط، نثبت الجزء ده في الجزء القماش اللي احنا او اللي بالخيط الكليم اللي احنا عملناه الحزام ده. وزي ما وضحنا هنثبت الجزء التاني منه الجنب التاني منه في ظهر الشنطة بحيث زي ما احنا شايفين يقفل بالطريقة دي مع النص الاول الجزء ده او بداية الشنطة. وطبعا القفل المعدن ده احنا بنقدر نلاقيه في المحلات اللي بتبيع اكسسوارات الشنط، او لو عندنا شنطة قديمة موجود فيها جزء زي ده ومش بنستخدمها ممكن ناخده منها ونركبه في شنطتنا الجديدة. فهنكمل تثبيت الاجزاء دي كلها علشان نعمل اخر جزء وهو جزء ايد الشنطة. كده زي ما احنا شايفين بعد ما ركبنا القفل للشنطة وثبتنا الجزء من القفل في الجزء او الحزام اللي هيقفل الشنطة من فوق، وكمان ثبتنا البطانة والسوستة. اخر خطوة هنعملها هي الحزام. هنجيب جزء من خيط الكليم ونقصه ونخيطه نخليه زي ما احنا شايفين دايرة. الدايرة دي هنتنيها نصين على بعض بحيث يبقى عندنا جزء هنا لافف نركب فيه السلسلة. احنا الحزام هيكون عبارة عن جزء قماش في النص وجزء معدن او سلسلة. فاحنا الحلقة اللي احنا عملناها دي من القماش او الدايرة دي هنخلي في الطرف ده جزء لافف بالشكل ده وفي الطرف التاني جزء لافف تاني بحيث عن طريقهم نقدر نثبت السلاسل. هنبتدي نشتغل على الجزء ده من القماش. هنبتدي نلف كده ونعمل حلقة. ندخل الإبرة من الحلقة دي ونبتدي نعمل غرزة سلسلة. وزي ما احنا شايفين احنا الجزء او الخيط اللي عندنا اللي تنيناه زي ما قلنا هنعمل حلقة في البداية وهنبتدي نعمل غرز حشو بتلف على جزء القماش ده زي ما احنا شايفين كده. بنعدي الخيط يلف على الطبقتين او النصين من القماش اللي احنا عملناهم زي ما احنا شايفين محافظين على الحلقة في البداية. والقماش ده هيكون هو الجزء اللي هنعمل عليه زي ما احنا شايفين غرز الحشو تلف عليه، هيكون هو المحور للجزء ده.
وبرضو زي ما قلنا الهدف من ان احنا عملنا القماش يكون دايرة ونتنيها على بعض، ان احنا نعمل حلقة في الاول وحلقة في الاخر. فهنكمل زي ما احنا شايفين، هنكمل غرز الحشو تلف على القماش اللي احنا عملناه في النص ده. كده زي ما احنا شايفين ده الجزء اللي هيكون من ايد الشنطة. هنركب على اليمين وعلى الشمال عند الفتحتين اللي احنا عملناهم او الدايرتين من القماش اللي عملناهم، هنركب سلسلة عند كل طرف، وهيكون الجزء القماش اللي احنا عملناه ده في نص ايد الشنطة. هنبتدي زي ما احنا شايفين نوصل اول جزء من السلسلة، نوصله في عند اول حلقة، ونقفل كويس على الحلقة علشان الحزام ما يفكش. وطبعا الطرف التاني من الجزء ده هيتوصل بالشنطة، الطرف التاني هنوصله باللفة التانية، ونقفل كويس. كده زي ما احنا شايفين ايد الشنطة اكتملت معانا، والجزء اللي احنا عملناه من غرز الحشو اللي كانت بتلف على الجزء القماش اللي احنا خدنا جزء بسيط وعملناه دايرة، ونثبت الدايرة كويس علشان زي ما قلنا هنشتغل عليها وتدينا الحلقتين اللي هيتثبت فيهم نصين الحزام. هنثبت دلوقتي الاطراف التانية من السلسلة في الشنطة. هنبدأ عند اول جنب، هنختار لفات من الغرزة نثبت عندها. هنبدأ عند أول جنب هنثبت عنده طرف من أطراف إيد الشنطة، هنختار غرزة من غرز آخر لفة، الغرزة اللي في الجنب نبتدي نثبت فيها ونقفل الحلقة دي كويس. كده زي ما احنا شايفين ثبتنا طرف، هنثبت الطرف التاني بنفس الطريقة، نقفل الحلقة كويس. وبكده احنا عملنا ايد الشنطة زي ما احنا شايفين ده شكلها، ودي كانت اخر خطوة في عمل الشنطة. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ولو عندكم اي استفسار اكتبوه في الكومنتس، وعلشان يوصلكم كل جديد لينا اعملوا سبسكرايب لقناتنا، وشكرا.